السلام عليكم، مرحبا بكم. نبداو بأفضل الصلاة والسلام على خير الأنام، وندخلوا في الفيديو المنتظر وهو الجزء الثاني من مشتريات أواني شهر رمضان. لكن للأمانة هادو مش شريتهمش في خطرة ومشي كلهم من رمضان. كيما على بالكم دار جديدة، نبداو بالحاجات الأساسيين، par exemple service قهوة، service لاتاي، mixeur، batteur الى اخره. وكاين اللي جاوني هديه. لهنايا نبداو بال service à café كما راكم تشوفوا فيه. انا عجبتني الحطه تاعو، فيه 6 كبار و6 صغار ب les sous-tasses تاعهم. شريته blanc بال doré ب580 mille، هذا هو. ولهنا شريت معاه الترموات blanc بال doré باش يطيحوا assortis معاه. شريت الزجاجة تاعهم rose باش تشد الحمان. هادو راني مستعملتهم déjà، الترموات شتو نستعملوهم بزاف. الترموات شريتهم 400 et quelques، هذيك الزيادة والله ما راني عاقلة عليها، المهم 400 et quelques. لهنا كما راكم تشوفوا 3 pièces تاع السكريه porte-cuillères porte-serviettes، شريتهم 320 mille. هادو انايا شريتهم على جال ال service تاع لاتاي، لكن دروك راني نحطهم مع لاتاي ومع ال service تاع القهوة فاني، تم بعد ان شاء الله نشري تاع القهوة وحده. وشريت معاهم ثاني هاد البطاش دير 75,000 بها بمغارفها. لهنا راني نوريكم في ال prix، كاين شي صوالح راه فيهم ال prix تاعهم وكاين شي صوالح ما فيهمش ال prix. ولهنايا نروحوا لل service تاع لاتاي اللي عجبني بالبزاف، دوك نوريه لكم. هاوالي شوفوا الحطه تاعه كي شابه présentable. انا صراحة اعجبني. كل وحده تخلي لي في ال commentaire كل وحده والراي تاعها، كل وحده والذوق تاعها، اللي عجبها نتبادلوا الاراء تاعنا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم. انا عجبني، شوفوا كي داير، شوفوا الحطه تاعه لهنا نوريكم. شريته 270,000، 270. ولا هنايا نروحو للكيسان تاع ال jus. هاما لا جايين verre ballon، فيهم ال doré من الفوق. شريتهم هادو 6 ب140 mille، 6 ب140 mille. شوفوا شابه الحطه تاعهم تاني. وكنت راح نشري لهم la carafe تاعهم، حتى جاتني هاد la carafe هديه. ومن جاتني تاني doré على حسب الكيسان، وبانت لي بلي ولات تبان assortie ولا يبانو service واحد، فقلت ça y est annulé باش نشري القرعة. هاي جات cadeau. ودوك نروحو لل batteur. ال batteur انايا بالنسبة ليا pour le moment نعطيه 10 sur 10. خدمته ما شاء الله، الموتور تاعه الله يبارك يخدم غاية. la marque Sonashi، شريته ب 550 mille. يجو مع هاد ال deux fouets تاوعه، ويجو معاه تاني هادو زوج. هادو انا مازال كاع ما استعملتهمش، بصح ال fouet تاوعه استعملتهم. قلت لكم لهنا نوري لكم شريته 550. ولهنا تاني ال mixeur شريت la même marque، شريته Sonashi، شريته 470,000، 470. يجي مع هاد الزير تاعه، طلعي فيه مايونيز ولا la sauce تاع الشوكولا ولا تسحقيه، يخدم غاية تاني ما شاء الله. راني déjà استعملته 470 كما قلت لكم. لهنا راكم تشوفوا الكراطين تاعهم مازالوا فيهم الكراطين. خواتاتي نسحقهم كما راكم عارفين مع الكري مع الرحلة وكاع، نخاف نكون راحلة ولا يتهرسوا لي، ففي الكراطين تاعهم يقعدوا محضيين. لهنا هاد الميزان تاع الحلوى تاني نسحقوه، شريته 69,000 من خرج جديد، دروك راه يوصل حتى 40 45 mille، نقصوا منه. ولا هنايا هادو يجو 3 pièces في ال sachet. شوفوا يجي هو paille وفيه مغرف من تحت، كيما نقولوا حنايا par exemple تكوني دايرة panaché تاكلي la crème بالمغرف وال jus بال paille. انا عجبتني الفكرة. وتجي معاه تاني الشيته تاعه باش تنقيهم، وقيله لا ما كذبنيش ربي ب 15 mille للوحدة. ولا هنايا هادو les plats يجو زوج في رحبه، تاني للغراتان، متعدد الاستعمالات وتسحقيه بالبزاف في رمضان. هاما لا كيما راك تشوفي فيهم، غير هادو اللي نسيت ال prix تاعهم خواتاتي. لهنايا لحقنا نهاية الفيديو، واللي وصلت لهنايا وعجبها الفيديو ما عليها الا دير لي j'aime و commentaire و abonner، والى فيديو اخر ان شاء الله. شكرا على المتابعة.